السلام عليكم اخوان. دونك ما تنسوش يعني تبارطاجيو المعلومه مع الاخوان ديالكم، يعني مع الناس كاع اللي عندهم ان شاء الله مقابله ميم با لو موا 11 ولا من بعد. المهم يكون عارف المعلومه، ومن بعد ما تضغطوا على اللين اللي كاين في لا ديسكريبسيون طلع لكم هاد لاباج هادي، وتمشيو ديريكتومون ديروا انسورس بلان، وتمشيو ايميغرانت انسورانس. نهضروا على موضوع التغطية الصحية ياك بالنسبة للمهاجرين اللي غيمشيو الولايات المتحدة الأمريكية إن شاء الله. دونك الحمد لله بعد البحث طويل وطويل طويل بزاف لقيت الحل ديال هذا المشكل هذا. دونك سي سامبل اخوان، هذا هو الموقع ديال اللي غتخيدو فيه، يعني باش ديروا الوثيقة ديال التغطية الصحية بالناس اللي غيدوزو المقابلة. كنصحكم يعني دخلوا الموقع وتعملوا التسجيل ودخلوا المعلومات ديالكم. دونك على بركة الله نبدا لكم كيفاش تدخلوا المعلومات، كيفاش تدخلوا المعلومات ديال الكارطو، كيفاش تخلصوا التأمين الصحي من حتى Z. يعني نوريكم جميع المراحل. وبالنسبة للموقع يعني هتلقاو الموقع في الديسكريبشن اسفل الوصف، يعني تحت الفيديو ان شاء الله. دونك نشرح لكم كيفاش يعني تبداو التسجيل ان شاء الله. دونك كما تشوفوا insurance plan for new immigrant and green card holders، هذا هو الموقع. يعني كنزلوا لتحت كاينين بزاف ديال لي بلون، ومن ارخص لي بلون هو هذا اللي كاين الفوق اللي هو onboard immigrant، هذا اللي كنصحكم به بالنسبه للمهاجرين، وغتاخدو بالنسبه لشهر فقط. دونك كنصحكم بهذا. دونك كيفاش غنتسجلوا في onboard immigrant؟ يعني تضغطوا هنا باي. اوكي نضغطوا باي. دونك كما كتشوفوا كيعطيكم واحد فورمولير، يعني تعمروا هذا الفورمولير، هذا هو اللي غتعمروا ان شاء الله. يعني فريمون فورمولير بسيط باش تعمروا داكشي. دونك نبدا معكم من هنا citizenship. يعني كيهضر على لا ناسيوناليتي اون جينيرال، يعني الا كنتي مغربي بحالي غدير مروكو. دونك كنتي مغربي غدير مروكو. بالنسبه للناسيوناليتي ريزيدنس، يعني فين كاين دابا انت، بيان سور في المغرب بحال الكا ديالي في المغرب. اوكي مروكو. ويو ترافلين تو، يعني فين غنمشي؟ بيان سور غنمشيو لليونايتد ستيت. هنا غتعمر لا دات ديال انت غتوصل. دونك لا دات اللي غتوصل ليها اليونايتد ستيت ان شاء الله، يعني لا دات اللي غتوصل لتما. دونك لا دات نديرو اكزومبل حنا، المهم نديرو بالنسبه للناس اللي ديال شهر 11، نديرو مثلا يوصلوا شهر 12 اكزومبل. هذا غير اكزومبل يا اخوان، بالنسبه نديرو غنوصلوا شهر 12 واحد. coverage state start date، يعني الكوفراج امتى بيجي يبدا، يعني التغطية الصحة اش من وقت بيجي تبدا. دونك نديرو حنا النهار الثاني من نوصلو، يعني حنا نوصلو شهر 12 واحد، غنديرو النهار الثاني باش تبدا التغطية الصحية، النهار الثاني هنا. اوكي بعد ما توصل الغد لي غتبدا التغطية الصحية. coverage and date، يعني شحال بيجي تكون فيها. غنديرو بيان سور ان مو، نديرو جونفي غتسالي ان شاء الله، يعني غنديرو لو 2 جونفي تسالي ان شاء الله. دونك من بعد هنا غنزلو نديرو applicant date of birth، يعني لا دات نيسون ديالك نديرو شي دات
دابا كنعمر معكم يعني ايطاب باغ ايطاب وكنشرح لكم لي زيتاب باش بالنسبه للناس اللي ما عارفينش يعمروا هاد الفورمولا. دونك هنا المرحله الاخرى قالك واش بيتي عندك زعما شي مرا ديالك اكزامبل كوفرج نيدد، يعني واش بيت التغطيه الصحي ديال مراتك اوسي، يعني عندك شي مرا كدير ياس وكتعمر لا دات نيسونس ديالها. بالنسبه للحاله ديالي عنديش مرا، عندك ولاد يعني فوق 18 عام، الا كانوا عندك الديري. دونك الا عندك ولاد غدير لا دات نيسونس ديالها، غدير ياس وتدخل لا دات نيسونس ديالهم وتزيدهم هنا هادشيلد. في الكا ديالنا ما عندناش ولاد، دونك هنا ندخلو ادريس ايميل كيما بتكون. gmail.com. دونك هنا يعني بالنسبة هنا نشرح لكم. دونك سيت سيتاسيون اي بور 30، انا درت 32 جور، درت من لو 2 ديسمبر حتى لو 2 جون. نقدر نقول هما كيطلبوا غير 30 جور، تقدر دير من لو 2 ديسمبر مثلا حتى لو 1 جونفي، ولا كاع حتى لو 31 30 ولا 31 جونفي. المهم هما كيطلبوا 30 جور، انا هنا درت في هاد الحالة 32 جور ماشي مشكل. Sélectionnez votre franchise désirée ainsi pour élever sa défi distribué pour envisager franchise. كنصحكم هنا نديرو ديديكتيبل 50 دولار، هذا اقتراح ديالي. وهنا غديرو الاخرى كاع، يعني كدير واحد كيف دي ديبونسمون الفي جو سو ليميت دي بوليتيك بلو، يعني كدير واحد التخطيط الصحي ديال 130 كا، يعني 130 ألف دولار نتا بحال هكاك، 130 ألف، و كتقام عليك ب73 دولار. دونك هنا انا في الحالة ديالي فوايجور برانسيب درت 29 عام، يعني عندي 29 عام، غنخلص اخوان 73 دولار في التوتال زائد لي فخي دادمينستراسيون. من بعد كتعمرو هادشي كديرو كونتينيي. هنا راه درت تراديكسيون لاباج نورمالمون تلقاو بلونغلي. دابا كندوزو المرحلة الاخرى. المرحلة الاخرى هنا غتعمرو بيان سور لو نو ديالكم مثلا اشرف الا كان عندك، و ميدل نيم ياريني مثلا، هنا السمية ديالك وهنا الكنية ديالك. ميدل يلا مكاينش هاد الميدل. هنا الجندر بيان سور ميل، الا كنتي راجل غدير ميل، الا كنتي ما غدير فيميل. وهنا غتدخلو ليدونتيتي ديال الباسبور ديالكم، داك النيميرو ديال التعريف ديال الباسبور ديالكم وتدخلوه. اوكي هنا دات ديبارتشر فروم هوم كونتري، يعني هنا تيقول لكم اكزاكتومون يعني امتى لو ديبار دو بي دوريجين، امتى غتنطلقوا من البلد المغرب، يعني امتى ننطلقوا المغرب. هذه اخوان اللي بيتو يعني ديروا اي دات هنا ماشي مهم، هاد المرحله دي ماشي مهم اي حاجه كتبتوها هنا. دونك سي با تري امبورطون، يعني تعمروا اي حاجه ديروا شهر. يعني هنا كيقول لكم زعما بغا يعرفوا واش الا مشيتو زعما اليوم من 10 شهر 10 يمكن غترجعوا. هنا ديروا اي دات بغيتو، حيت نتوما اصلا مغاديش ترجعوا، اغلبيه تقريبا مغاديش يرجعوا. هما باغيين يعرفوا هاد المرحله الا كنتو غترجعوا للمغرب. توت ادريس ريزولوسيونيل بروفيسيونيل. دونك هنا غتدخلوا عاوتاني الاسم ديالكم، الاسم ديالك. انا ندخل داكشي يعني ماشي معلومات صحيحه، غنوريكم. هنا الاسم، هنا الكنيه بيان سور، هنا ادريس ادخل الادريس ديالكم مثلا. هنا البي، وهنا مثلا اذا كنتو هنا ادخلوا اقليم، مثلا بالنسبه لاكادير الاقليم ديالو مسوس مسا نضرع.
وانا المدينة اكادير، وانا الكود بوستال 80,000، يعني كود بوستال هنايا. عاد باش عاوتاني كتكونفيرميو، عفوا كتكونفيرميو ميل هنا، وكتدخلو النمرة ديال التليفون ديالكم فهاد البلاصة. 3 4 5 صفر 0 7 27. المهم كتدخلو النمرة ديالكم هنا، هاد النمرة بعد ما دخلتو لو نيميرو ديال التليفون كندوزو هنا لو نون دو بينيفيسيير. دونك هاد المرحلة هادي مهمة بزاف، يعني nommer la personne qui recevra la prestation en cas de décès accidentel de la personne assurée. Habituellement, ce nom devrait être différent des voyageurs. Mais par exemple, si vous achetez cette police pour vos parents pour indiquer. مثلا انا قال لك في هذا الاكزومبل هذا قال لك مثلا اكزومبل الى متي مثلا طرات تبارك الله طرات شي اكسيدون مثلا ومتي فيها انت، يعني شكون اللي بيتي يكون بينيفيسير، يعني شكون اللي بيتي ياخذ التعويضات. هنا كتدخل الاسم ديالو، مثلا عندي زكريا ولا شي حاجه ولا امين، دخلوا داك اللي غيبينيفيسي من هادشي. وهنا دخلوا لا غولاسيون ديالك معاه، كانت مراتك ولا راجلك غتدخل ايبو، كان ولدك غتدخل اونفون، كان شي حاجه اخرى مثلا الوالد ديالك ولا الام ديالك ولا الجد ديالك ولا الجده ديالك غدير اوتر. اوكي، وهنا كتدخل السميه والكنيه مثلا هذيك مثلا. اوتر انفورماسيون فاكولتاتيف هنا يعني تيقول لكم فين سمعتوا هذا الموقع هذا، منين حنا نقولوا موتور دو ريشيرش. و انا جون كليون فو زيدي بور رومبليغ سا، يعني واش عندكم شي واحد باش تعمروا هادي، ممكن ديروا الا بغيتو، ممكن ديروا نو، ومن الاحسن ديروا نو. Reconnaissance personnelle, vous confirmez avoir lu la couverture et les exclusions différentes. قال لك انا واش قريتي داكشي كامل ديال الديسكريبسيون دو لا كوفرتور هادشي، يعني التعويض الصحي وهادشي واش قريتيه مزيان، يعني هادي ضروري تكوشيو. من بعد كديروا كونتيني. انا بالنسبه غلطت على النمره 50 في 27 زوج، غلطت في النمره شي لعيبه. دونك 56 المهم انا غير كنعمرو معلومات باش نوريكم يعني لي زيتاب دقيقه. من بعد ما عمرتو هادشي كدوزو لبي ليطاب الاخرى وهي البيمون. وهنا كتاكدوا من المعلومات واش صحاح، فير نيم وداكشي كامل كتاكدوا هنا واش داكشي صحيح. بالنسبه لي انا تقرب عليا ب83 $، يعني ما كنقولش ان كلشي غتقام عليه بالثمن، كل ما كان العمر ديالك صغار من هاد العمر اللي كاين هنا يعني 29 عام، كل ما تدخل عليك اقل، وكل ما كان العمر كبر كل ما غتزاد، يعني ما غاديش تزاد بشي حاجه كبيره بزاف، مي شي حاجه قليله. ينفع عمرت هاد المعلومات صحاح، يعني كندوزو لهاد كارد ديتاي، يعني معلومات على الكارد ديالك يعني تخلص بها ان شاء الله. انا كتختار واش ماستر كارد ديناس ديسكوفر ولا ماستر كارد ولا فيزا. انا كتبوز كارد تدخل ماستر كارد، وانا كتدخل لي نمبر ديالها اليمين ديالها. لا عفوا هنا السميه، يعني السميه ديال مول الكارطه يعني امين مثلا. وهنا كتدخل لي نيميرو اللي كاينين في القدام، وهنا كتدخل كدور لاكارت ديالك النيميرو 3 اللي كاينين في اللور ديال لاكارت، راه باينه كيتسمى سيبتوغرام لا سيكوريتي كود ولا سي في في كيسموه بصح. وانا اكسبيريشن امتى غتكسبير لو موا ولا لاني. صافي اخوان بعد ما دخلت هادشي كامل انا لادغيس بيان سور كتدخل لادغيس اللي عليها الكارطه، مثلا لاكارت اش من لادغيس درتي فيها، ماشي لادغيس، ونورمالمون خص تكون لادغيس ديال الكارطه، يعني ديال الكارطه ماشي ديال فين انت كتواجد دابا.
يعني لادغيس ديال لاكارت علاش درتيها اش من ادريس، هي اللي كتعمر انا اكزاكتومون ادريس كونتري، عطيني نفس الاجر الاقليم، السيتي مدينة والكود بوستال والنيميرو ديال التليفون عاوتاني. بعد ما عمرتي هادشي كامل كدير باي تشيكين ليز ايدي كولار ايدي كولار. واخوان هنايا كنساليو كومبليتومون، يعني كنساليو لي زيتاب ديال التعمار ديال رومبليسمون ديال لي دوني. اون فوا عمرت هاد لي دوني مزيان ودخل، اون فوا دخلي داكشي صحيح، يعني كانوا المعلومات صحاح، كدير كومبليت بيرشيز. واحد الحاجه ما ذكرتهاش، بالنسبه لك خص تكون كارت انترناسيونال باش ندوز ديك البيمون، يعني حيت البيمون بالدولار كما كتشوفوا يعني اوبليجي دوموندي لا بنك ديالك، لا بنك بيان سور دوموندي ان كارت انترناسيونال، حيت انا كان عندك شي كارت انترناسيونال مكانش تخلص انا. المهم اين فوا كان عندك لا كارت انترناسيونال عندك معلومات صح كدير كومبليت بيرشيز، وانت خديتي التغطيه الصحيه ديالك وتهنيتي من المشكل ديال التغطيه الصحيه ديال واش نحط 4 ولا 5 في الكونت. غتغنى من جميع هاد الامور هادي، وحيدنا الابهام على الناس وحيدنا المشكل على الناس. ولا كان شي مشكل اخر نحلو، ما كاين حتى مشكل. دونك فريمون 73 وتحل عليك المشكل ديال المقابله. دونك الناس اللي عندهم مقابله نوفمبر وبعد نوفمبر كنصحهم ياخدو التغطيه الصحيه ويخرجوا من باب واسع بلا ما يديروا دوك الاكاذيب اللي كنسمع الاول. خير خصك تحط 4، خصك تحط 5 في الكونت، ما عرفت شحال. دونك داكشي حيدو من دماغكم، هذا كافي اخوان. يعني ميم با 73 دولار، يعني ميم با 700 درهم تخرج من باب واسع، حيت هذا هما اللي كيطلبوا فيه شهر، يعني ما كيطلبوش واحد المده كبيره. دونك هذا الشيء اللي كاين ما تنساوش لايكيو هادشي. وشكرا، الله يعاون بسلامه.